Oui. وش بيك سي نوجا؟ هاو ضربني جارنا، هاو ضربني جارنا. Oui واخا. حبسي يما، ما تقلقيش روحك. وراه هذا اللي ضرب لي خويا الصغير؟ كيفاه يضربوا لي خويا وانا هنا؟ والله يا اليوم غير الكارلاج نقلعو، راني جاي. هاو اصبر الهاني، ما تزربش روحك، هاو اصبر نفهمو واش كاينه، ها اصبر. هاو راهو يضحك فيك تو؟ راني نتمسخر برك يا ماما، انا اللي ضربته وجاب خوه الكبير. ما كانش منها، راح فيها الهاني مسكين راح، والله يا اليوم غير عينيه يبوطوهم له. بابا بابا، هاو قول لي عايشك، كيفاه جاو الناس؟ لا تحوس ثاني. هاو معلمتي هي اللي سقستنا السؤال هذا. تبعني مليح، أول إنسان خلق في هذه الأرض هو سيدنا آدم، وأخرجت من ضلعه حواء، ومن بعد تكاثروا باه جيت أنا وأنت وأمك. ايه صح، شكرا يا بابا شكرا. ماما ماما، او كيف حتى جاو الناس؟ او شوف وليدي سينوجا، الناس بكري الاصل تاعهم كانوا قرودة، ومن بعد بشوي بشوي تطوروا حتى ولينا كيما راك تشوفينا دوك، فهمت؟ اه صح. بابا بابا، ولا كذبتي عليا، هاي ماما قالت لي الناس اصلهم قرودة. اسمع، ما تمرضني ما والو، انا هضرت لك على الاهل تاعي انا، بصح على الاهل تاع امك ما نعرف عليهم والو. هانية. واشي ثاني؟ هاتيني نشري كوجاك عايشك. يستاهل خويا الزين يستاهل، déjà والله غير جابك ربي، كنت نحوس عليك باه تروح تشري لي. هاي 200,000، روح شري لي باكي دخان ودي الصرف، شري واش تحب. ايه عايشك عايشك، دوك نجي ما نطولش. 2 hours later. ايه بعثو يشري لي، راح بات ثم، وراح هذا؟ الرب هز الدخان في يديه. والله موتي يا بابا، هاني اللي قال لي روح شري لي. هاني اللي بعثك تشري له؟ وراه هذا وراه، والله اليوم نشرب له دمه. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. ربي يقبل وليدي. امين يا رب العالمين. هو قول لي انت، خوك الصغير هذا وين؟ قال لي هاني اللي بعثني نشري له دخان، صح؟ اتقي مولاك بيني، كنت نصلي وش بيك هذا؟ الله يهديك، يا ما تامنوش، déjà ني شتو يسرق لك الصرف من السروالة. الرب يسرق لي في الصرف ويزيد يكذب عليا، ها اليوم قتلته. او هيا زرب اكتب دروسك بركة بتشوفي يا زرب. او شما سينوجا، او شراو يدير هذا؟ إيه هاك تشوف، هاي عطاتو المعلمة تاعو عقوبة يكتب لها 400 درس، الله ما يخلصهم للعام الجاي. الرب شواتو. اسكت برك اسكت، اسمع الانية، راني خارجة، اقعد هسه انا اخوك لم يكملش الدروس تاعو، كش ما يدير شوية. ها روحي روحي يما، ما تهني ما تكسرش راسك عليا، راني هنا. ما تروحيش ما تروحيش، اكتب راس بغل، اكتبه معاك خوك ازرب. هيا في الامان اما، من بعد روحي روحي. ايه يا بابا يا بابا، واش بيك تبان مقلق؟ يا هاي اليهودي تاع امك مش قايمه بيا، لخداك الناس وما غداتنيش. ايه يا بابا، ولا راك مقلق روحك، روح عاود تزوج خير يا اخي، كاين النساء بزاف. هذه هي الحاجه اللي كنت نحوس عليها، affaire باهيه هذه. يا هاني جبت لك الغدا، ها كول يشبع راجلي العزيز، كول هاي بنينه تسخف. سينوجا اربح نمد لوليدي حبات حلوه يهبلوا، اربح هيا هيا. ايه الحلوه.